في عاصمة القرار لقاء استثنائي. الرياض تحتضن قمة عربية إسلامية مشتركة، وغزة هي قلب الحدث. بتغطية خاصة حديث بغداد الليلة 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق.